توا في ال talk معايا ريان اللي تكلمني يجي 50 مره. رحاب. رحاب من التنظيم AIESEC. سوسة. سوسة، يعطيهم الصحة، تنظيم محكم، tout est parfait. ان شاء الله نراو هذيك معنا في البيل bientôt، جماعة يتعلموا منكم شوي. ان شاء الله. ايه allez، bonne chance. هذه ال édition الاولى، الثانية هذه؟ édition. الأولى. باش تاخذ ال édition الثانية لازم تعملوا الله يستثمر، الله يستثمر مرة اخرى. كيفاش شنو؟ renouvellement. renouvellement، شنو les conditions تاع ال renouvellement؟ انه l'édition هذه تعدى امريكا déjà. تو التنظيم، الخدمة من الاول كانت سهلة ولا صعيبة؟ والله هي شهر ونص ça va، الحقيقة كانت. فما صعوبات. كان اكيد. record شهر ونص، تعرف ولا؟ استقعدت 6 mois. صحيح. قداش قعدوا باش نعطيكم ال licence؟ من برشا، مش من المرة الاولى معناها خدينا. après ولا اقل. نص المرة الاولى صراحة عاودت طلبت وعاودت. oui، OK، انا بدي نعرف الحكاية هذه.